اسمي مصطفى وفقي، عندي 35 سنة، مدير شركة هوت لاين والبروديوسر للفريق كله. هو المفروض كان مهرجان، بس هو اللي نجح الموضوع ان هو مهرجان الناس حكمت عليه انه اغنية. يعني انا كنت عامل مهرجان بس عايز حس فني زي ما قلت، بس هم الناس حكموا ان ده ما ينفعش يبقى مهرجان، يبقى اغنية. وهو ده النجاح، ان انت تعملي حاجة الناس تتوقع ان هي لا ما ينفعش انك تظلم الشيء ده، الشيء ده لازم يكون احسن من كده. الحاجه اللي انا ناوي اعملها قريب ان شاء الله ان انا في تارجت شغال عليه للناس دي. شغال عليه ان احنا مش عشان اغنيه نجحت خلاص او نبقى مثلا بتوع نجاح اغنيه واحده وبعد كده خلاص. لا، احنا شغالين في افكار تانية، وفي تيفا العالمي وحسن عدويه، الاتنين دول بيكتبوا كلام مش موجود في المجال بتاع المهرجان كتير. لا، او في ناس كتير بتكتب طبعا في مجال المهرجان، بس دول موهوبين في حته انا حابب اشتغل عليها. يعني انا حسن عدويه احنا مطلع لي مثلا كذا تراك استثماري كمان. يعني انا مدي تراك انا الملك لمحمد رمضان، دي كلمات حسن عدويه. مدي تراك لاوكا وارتيجا، وتيفا برضو عارض له شغل. هم الناس دي دماغهم حلوه في الفكر وفي المواضيع اللي بيجيبوها، عشان احنا كان عندنا في المهرجان يا تشتغلي على افيه يا تشتغلي على موضوع ملموس ومحسوس للناس. فالعالمي جه قال لي في موضوع الوشوش الوان انا معايا موضوع كذا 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 كذا، حسيت الكلام فيه قريب جدا وممكن يكون ملموس جدا، واشتغلت عليه طبعا مع علي سماره وشندي وخليل وزعوه. وحسيت ان انا لازم اضيف مع علي سماره برضه حس فني، ما ينفعش ان هو يكون مهرجان او ما ينفعش ان هو يكون واحد بس اللي بيقول. فربنا كرمنا احمد ده عزت صاحبي من زمان بيغني جدا، شقيان وفي روتانا وفي شركات وفي مولدي قلت له احمد تعالى خش مع علي سماره اسمع الموضوع ده كده واحنا عاملينه جايد. سمعوا عجبوا الفكره وعجب الموضوع جدا، وفرحت ان هو تعاون مع علي طبعا، والاثنين تعاونوا مع بعض وحبوا بعض. خدنا ترند من اول رمضان لغايه اخر رمضان الحمد لله، ترند موسيقى ماسكينه فوق. كان معايا الاستاذ دنيا سمير غانم في الترند، والاستاذ محمد حمائي كان هو الاول، ودنيا سمير غانم وانا الثالث لغايه اخر رمضان وانا ترند موسيقى. اسمي احمد عبد الحليم وشهرتي حليمو، 25 سنه. ان شاء الله يوم 20 في تراك اسمه الصبر، برضو غناء علي سماره واحمد عزت، توزيع شندي وخليل، كلمات تيفا، انتاج طبعا هوت لاين، احمد وفي ومصطفى وفي. استنونا استنونا، احنا هنكسر الدنيا. ولما قبضوا الثمن الكل باع وخان، واللي عامل حبيبي على حياته بان، شايف الوشوش الوان بليات شبه لوان.